المسلمين كبر الله أكبر أسود يا ولاد الأسود سر أسود بحر طم سر أسود حجر صم سر أسود سيل عم سر أسود معروفين سر أسود رجال قابوس سر أسود أهل الناموس سر أسود أبطال الخليج سر وبسود فرحة وطن سر والملك لله دوم الله أكبر أيوة بسمت به رب العلا رب على العرش استوى يهدي عباده للهدى وبيده تصريف الأمور والملك لله أيوة بيده تحريك المزون عالم بكل شيء يكون ما تاخذه غفلة وسكون قيوم في كل الدهور والملك لله أيوة بقيوم ولا مثله شبيه واخلف مثالي وابتديه حن فوزنا نعتز به وعمان كلها في سرور والملك لله أيوة وعمان في عز وفخر الحمد لله والشكر المنتخب حاز النصر والشعب فرحان وفخور والملك لله أيوة الشعب والدولة جميع نرفع تهانينا ونذيع وللمنتخب جينا أساليع بشعور ما بعده شعور والملك لله أيوة بشعور يفخر بالمقام حب الوطن هو الوسام عصدورنا لين القيام ونعيش في طيبة وحبور والملك لله أيوة ونعيش في راحة ونعم في عهد قابوس الأشم عهد الثوابت والقيم والمنتخب ما به قصور والملك لله أيوة والمنتخب وعده وفاء ولساننا رد الدعاء والرب هو المرتقى وكلا يؤدي خير دور والملك لله أيوة كلا تفاعل كالوهيق وهبت نسايم من أريق عشتوا يا أبطال الخليج راسخ فعلكم في السطور والملك لله أيوة راسخ فعلكم بالتمام والقول ختمت بسلام عاش الوطن عاش النشام واليوم زاد النور نور والملك لله والمسلمين كبر الله أكبر.